السلام عليكم شباب. فحل شيرازي جزري جاهز تزاوج وقراية مثل ما تشوفون. هاي قرايته وهاي الرفرفة بالجنح، يعني الفحل زايف يريد يزوج. سعره 30,000. مكان بغداد الحسينية. الرقم مالته موجود بالوصف، نحب يتصل علي وبخدمته.